السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني والأخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الإكسل. إن شاء الله غنشوفوا فيه لا فونكسيون سي. هاد لا فونكسيون سي كتدخل في الكاتيجوري ديال لي فونكسيون لوجيك، يعني أننا كنعطيوها واحد التيست. إلا تحقق هذاك التيست كتعطينا واحد لا فالور ولا واحد لوبيراسيون ولا واحد التكست، وإلا ما تحققش كتعطينا اون اوتر فالور ولا اون اوتر اوبيراسيون ولا فورمول. المهم حنا اللي كنحددو. داكوغ، إلا شفتو هنا لا فونكسيون سي ها هي، دونك كتكون من ثلاثه ديال لي بارامتر. الاولى هي التيست لوجيك، يعني هنا فين كنديرو لا كونديسيون، والثانيه فالور سي فري، يعني الا تحققت لا كونديسيون شنو بغينا افيشيو، والثالثه الا ما تحققاتش. داكوغ، نمشيو على بركه الله. عندي ان طابلو فيه لي نوت دي 4 ماتيير دي ستوديون. دونك بالنسبه لينا نحسبو دابور لا موين. ديجا شفنا لا فونكسيون موين جو في الفيديو الثاني. فوالا، كندير ايكال ونكتب موين، نفتح القوس ونسيليكسيوني لي نوت اللي بغيت لا موين ديالهم. داكوغ، ومن بعد نغليسي فير لو با. تري بيان. ابخي هنا الريزولتا. داكوغ، بالنسبه للريزولتا نديرو اما سي لا نوت باغ اكزومبل، دونك نقولو سي لا موين. داكوغ، نقولو اذا كانت لا موين سوبيريور او ايكال 10 اوتوماتيكمون هاد الدري غيكون ادمي. داكوغ، نقولو هنا ادمي. داكوغ، سينو نقولو مثلا ريفوزي. داكوغ، دونك الا تحققت لينا هاد الشرط تحقق، يعني سي لا موين مثلا سي لا موين سوبيريور او ايكال 10، دونك سي ادمي. الا ما تحققتش دونك هنا ريفوزي. اوتوماتيكمون الا جينا نشوفو هذا هنا غيكون ادمي. داكوغ، دونك هنا ادمي ادمي ادمي، هنا ريفوزي. داكوغ، مي حنا غنجاوبو عليها باستعمال هاد لا فونكسيون ولا هاد الداله سي. داكوغ، سوبريميو. دونك هنا نجيو نديرو ايكال سي هكذا. هنا التيست لوجيك. شنو هو التيست؟ سي هو لا كونديسيون، يعني الا لا موين كانت فوق 10. دونك هنا غنجيو سي لا موين اللي هي هادي. داكوغ، يعني اف 3، يعني لا موين نمشيو ليعقو بها هي اف 3. دونك سوبيريور او ايكال 10. باش ندوزو لا دوزيام بارتي كنديرو بوين فيرغول، يعني الا تحقق شنو بغينا ادمي. داكوغ، ملي كيكون عندي واحد التكست كنبغي نكتب تكست ضروري ندير هاد لي غيومي ونكتب ادمي، يعني ضروري باش كنقول ليكسل بان هذا اللي كاين داخل راه تكست ماشي فورمول ماشي فالور اكسيتيرا. دونك هنا بوين فيرغول، لان هنا نقدر ندير تكست، نقدر ندير فورمول، نقدر ندير فالور عادي، اي حاجه. داكوغ، ملي كندير لي غيومي هنا كنديفيني لي كوم كوا تكست، سينون قلنا ريفوزي كوم سا. داكوغ، ونسد القوس. دونك لا بارتي الاولى البارامتر الاول، بارتي الثاني البارامتر الثاني، البارامتر الثالث اونطري. داكوغ، on glissait vers le bas. Voilà. Donc il a changé هنا اوتوماتيكمون درنا مثلا 2 شي لا موين تبدلات، يعني هنا كتبدل. داكوغ، سي بون. دابا ندوزو لا مونسيون. مونسيون بالنسبه لينا غنخدمو فيها بلوس كون سي، يعني بليزيور سي. داكوغ، دونك بالنسبه لينا انا هنا غنستعمل بزاف لي سي. داكوغ، يعني سي كومبيني مع وحده اخرى. انا توجور اول حاجه كنديرو كنكلاسيهم هنا بار اوردر، يعني من لا فالور الكبيره الصغيره. مثلا كنقولوا اي سي لا نوت ديالو كانت ما بين 15 و 20، تري بيان. ما بين 12 و 15 بيان. ما بين 10 و 12 باسابل. بيان سور هنا نقولوا مثلا نديرو تيغي ولا نخليوها خاويه. دونك مثلا فير نقولوا مثلا فير بلوس ديفور، مثلا بلوس ديفور. داكوغ، دونك فير بلوس ديفور. داكوغ، تري بيان. دونك هنا نبداو من لا فالور الكبيره الصغيره. دونك هنا ما بين 15 و 20، تري بيان. نقول ليه مثلا نجي هنا ندير البروميير سي، لان غندير واحد سي هنا. داكوغ، وغندير سي الثانيه هنا، وغندير واحده اخرى هنا، يعني 3 سي. نبداو بلا بروميير. انا ديما ملي كيكون عندي هنا بليزيور كونديسيون كنبدا من لا فالور الكبيره للصغيره.
دونك كنقول سي لا موين كيف كتشوفوا هنا supérieur ou égal à combien. كنقول ليه الا كانت فوق 15. الا كانت فوق 15 بيان سور ما نقولوش فوق 20 داكوغ، لان نقولوا فوق 15. الا كانت فوق 15 يعني 16 17 18 19 20. الريزولتا اللي بغيت شنو هي très bien. donc le guillemets كنكتب très bien. d'accord. point virgule. donc هنا point virgule. donc هنا la valeur c'est faux. point virgule. la valeur c'est faux. la valeur c'est faux غندخل la deuxième سي الثانيه اللي هي هذه. d'accord. غنقول لي مثلا سي نفس لا موين supérieur ou égal نتبعها 12. d'accord. 12 يعني بالنسبه ليا entre 12 et 15. بلا ما نكتب ليه supérieur à 12 et inférieur à 15 كنقول ليه مثلا كنرتبهم بار اوردر مثلا كوم سا، كنبدا من الفالور الكبيره الصغيره. كنقول ليه الا كانت كبر من 15 عطيني تري بيان، كبر من 12 عطيني بيان. اوتوماتيكمون راه كنقول ليه دو مانيير انديريكت فوق 12 وقل من 15. علاش؟ لان ليكسيل كيبدا يقرا من هنا كيتم جاي لقى القيمه، لقى مثلا في لاموي لقى 16 كيعطيه تري بيان وكيحبس ما كيكملش القرايه. باغ كونطخ تم جاي بحال هكا هو عنده 14 تم جاي لقى واش 14 هاد افتر وفي 14 فوق 15 لا ما محقاش غيدوز يكمل فوق 12 اياه. يعني اوتوماتيكمون راه فوق 12 وقل من 15. يعني دون مانيير انديريكت كنقول ليه ما بين 12 و 15. داكوغ. دونك هنا سي لا موين supérieure à 12 دونك الريزولتا بيان. داكوغ. بقات لينا troisième سي. داكوغ. غنديرو حتى في هذيك لابارتي توجور فالور سي فو. نزيد واحد سي اخرى غنقول ليه حتى هو سي نفس لا موين الي supérieur ou égal شنو بقات لينا 10. تري بيان. يعني الا كانت فوق 10 وصغر من 12 هي هذه فوق 10 ها هي اوتوماتيكمون فوق 10 كتبتها ودي مانيير انديريكت صغر من 12. داكوغ. بوين فيرغول شنو الريزولتا بغيت انا باسابل. هايا باسابل. تري بيان. بقات ليا سينون يعني الا ما كانتش فوق 15 وما كانتش فوق 12 وما كانت فوق 10 اوتوماتيكمون غتكون تحت من 10. شنو نكتبو فير مثلا بلوس ديفور. داكوغ كوم سا. نسيت واحد القوس هو زادو فوالا كتشوفو هنايا. donc si la moyenne supérieure égale 15 très bien. sinon si la moyenne supérieure égale 12 bien. sinon si la moyenne supérieure égale 10 passable. sinon faire plus d'efforts. كيف كتشوفوا on glisse vers le bas. d'accord. donc نشونج هنا ندير مثلا 19 ونشوف الريزولتا واش غتبدل. فوالا passable. d'accord. donc نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الفيديو. دونك ما تنساوش تابوناو وتكتبوا الملاحظات ديالكم. ميرسي et à la prochaine ان شاء الله.